السلام عليكم. هذه المحاضرة اليوم راح ناخذ بها إن شاء الله عن واحد من Cardiovascular disease اللي هي Chronic Stable Angina. أول شيء طبعا نعرف Chronic Stable Angina هو clinical syndrome characterized by discomfort in the chest, jaw, shoulder, back or arms. يعني غالبا هو البيشنت من يوصف الحالة مالته هو عبارة عن discomfort أو ألم يكون في منطقة الصدر. ممكن يوصل للجو، للشولدر، للكتف، للباك وللارمز، خاصة الليفت ارم. طبعا يعاني من البيشنتس after exertion or emotional stress. يكون نتيجة جهد يبذله طبعا المريض، أو مثلا نتيجة مثلا فد شيء تعرض له مثلا إجهاد عصبي أو أي شيء، ممكن يكون قلق نفسي، ممكن يكون كtriggering factor for the chronic stable angina اللي هو هذا البين اللي يصير. and relieved by rest and nitroglycerin. هو هذا اللي يميز عندنا chronic stable angina عن unstable angina. الستيبل ليش نصح لها ستيبل؟ لأنه مجرد ما البيشنت يرتاح أو ياخذ النيتروغليسرين، الحباية اللي احنا نصح لها تحت اللسان الانجيسيد، راح يرتاح ورا فترة قصيرة ويروح الألم. طبعا لو نشوف بالصورة هنا عن chronic stable angina، الانجينا بصورة عامة راح يكون عندنا 3 أنواع. يا إما يكون هو اللي نشرحها إحنا chronic stable angina اللي هي بالوسط، demand ischemia نصيح لها، إنه دا يصير مثل ما دا نشوف بالصورة البلاك أو الكوليسترول أو الأثيروسكليروسيس بروسيس راح تبدي تصير، يتجمع يضيق لنا البلاد فيزلز، فبالتالي يقل يعني جريان الدم بصورة طبيعية بالبلاد فيزلز، فبالتالي يعاني البيشنت من هذا البين. unstable angina طبعا ننصح لها supply ischemia نتيجة thrombus formation، يكون طبعا الانسداد يكون أكبر من الستيبل angina. والبرنزمتال angina أو الفاريانت angina هذه سببها مو تضيق بالشرايين، وإنما سببها دا يصير vasospasm، اللي هي يعني سبب التضيق دا يكون spasm وليس وليس أكو مواد تسد جريان البلاد فيزلز. طبعا الكومبليت هذا شوي شوي إذا ما تعالج وبقى شوي شوي راح يؤدينا إلى complete occlusion، مثل ما نشوف في الصورة الأخيرة اللي جوا تشوفون هذه plaque fissure or erosion results in thrombosis complete occlusion. بهذه الحالة إذا صار عندنا complete occlusion راح يصير عندنا حالة الميوكارديال infarction اللي هو راح تبدي يصير complete obstruction for the flow of the blood، وبعدين الأكسجين ما راح يوصل بصورة كاملة للخلايا الهارت، فالمايوسايتس تبدي تموت. بهالحالة طبعا يكون irreversible death. فهذه هو الميوكارديال infarction اللي هو بالتالي إذا ما إسعفناه بالوقت الملائم راح يؤدي إلى أنه يموت المريض. بالنسبة للباثوفيزيولوجي، المين pathophysiology for the angina is the atherosclerosis اللي هو is a disorder of lipid metabolism causing cholesterol deposition in the blood vessels، فهو هذا راح يؤدي إلى تضيق الشرايين. This causes a reactive endothelial injury. هذا من يبدي يتجمع الكوليسترول deposition راح يسوي لنا endothelial injury. هذا الانجري راح يحفز بقية الكومبوننتس اللي هي تؤدي إلى البلاك والكلوت فورميشن. البليتلتس تبدي تتجمع، الوايت بي سي تبدي تتجمع، فتسوي لنا الثرومبس آخر شيء، وهي قلت لكم ممكن توصل إلى الكومبليت occlusion، وبالتالي ممكن تسوي لنا acute myocardial infarction. قلنا eventually results in narrowing of the vessel by episodes of acute thrombosis. The narrow arteries impair the ability of oxygen and nutrients to reach the myocardium. وهي احنا هذه المشكلة، البين دي يصير نتيجة قلة الأكسجين اللي دي يوصل إلى القلب. Impaired myocardial metabolism. تمام.
بالنسبة للcoronary artery vasospasm قلنا اللي هو سبب spasm ده يصير مو نتيجة الكوليسترول deposition. Coronary vasospasm by narrowing of the coronary artery lumen. Narrowing is caused by arterial mesospasm which limits blood supply to the myocardium. يعني نفس الفقرة هو راح يتضيق بس مو نتيجة البلاك، لا نتيجة إنه هو ده يصير بسبازم، فأيضا راح يقلل لنا البلاد supply. The smooth muscle of the coronary arteries contract in response to neurogenic stimulation. أكو عدة stimuli هي اللي تحفز هذا الcontraction. Cigarette smoking and hyperlipidemia appear to play a role in this type of angina. The major determinants of myocardial oxygen consumption هي أكثر شيء إحنا اللي يحدد لنا الأكسجين demand والأكسجين consumption هي طبعا الهارت ريت، الcontractility and the intramyocardial wall tension during systole. يعني during الcontraction إيش قد راح يصير stretching بالwall حتى يتحمل البلاد يعني يستوعب أكبر حجم من البلاد خلال عملية خلال السيستول اللي هو الريلاكسيشن. Determinants of myocardial oxygen supply and demand هي الأكسجين supply عندنا والأكسجين demand، وعادة المفروض يكون أكو توازن بيناتهم. بالنسبة للأكسجين supply coronary blood flow هذا طبعا أي شيء يعرقل لنا الفلو ممكن يأثر لنا على السبلاي. أكسجين extraction إيش قد عندنا أكسجين موجود محمل موجود بالدم. أكسجين availability الساتوريشنز مالته والهيموغلوبين concentration إذا كان البيشنت anemic أو لا، هذه ممكن أيضا يأثر لنا على saturation. الصفحة الثانية دا نشوفوا الأكسجين ديماند اللي يأثر لنا هي الهارت ريت والكونتراكتيليتي والانترا مايوكارديال وول تنشن. قلنا المفروض بالحالة الطبيعية يكون أكو توازن بين هذول الاثنين، لكن بالباثولوجيكال كونديشن طبعا راح نشوف أكو فد اختلال، راح يكون فد واحد من عندهم أو أكثر من واحد. نشوف بالبروسيس of atherosclerosis شرحناها قبل شوية إنه consequence of high cholesterol في حالة البيشنت يصعد الكوليسترول مالته راح يبدي يتجمع طبعا باللومن مال الارتريز. normal artery طبعا دا نشوفها الفوق when the level of cholesterol in the bloodstream is normal، لكن من يبدي يزداد راح يبدي يصير ب excess cholesterol accumulates in the wall of arteries reducing blood flow. بالنسبة للإندوثيليال لاير طبعا بالصورة الطبيعية بالنورمال فانكشن مالتها طبعا السبستانسز produced in nitric oxide and prostaglandin اللي هما طبعا vasodilator، خاصة انه بس توصل اشعار بانه بدا البلاد فيزلز او الارتريز بدا يتضيق، او مثلا نتيجة بلاك فورميشن او نتيجة الفازوسبازم تبدا تنطرح بالجسم النيتريك اوكسيد والبروستاجلاندين اي 2 اللي هو فازودايليتر. المين اكشنز مالتها طبعا انتي ثرومبوتيك انتي انفلاماتوري اند اكسترا سيلولار جروث انهبيشن. بالendothelial dysfunction ايش يصير؟ substances produced الانجيوتنسين 2 والاندوثيلين اللي هم vasoconstrictor. الاكشن مالتهم هو برو ثرومبوتيك، يعني هم بالعكس راح يشجعون على تكون الثرومبس. برو انفلاماتوري ما راح تشتغل على انتي انفلاماتوري بروسيس، واكسترا سيلولار جروث فاسيليتيشن. شنو يعاني البيشنت اللي يكون عنده stable angina أو angina pectoris؟ طبعا يكون عنده sensation of pressure or heavy weight on the chest، دائما يوصفه إنه مثل العصرة اللي تصير بالصدر، أو مثلا نقول أحس طابوقة على صدري. هو هذا بالضبط البين يكون في حالة angina pectoris. ما يكون stabbing pain اللي هو مثل الطعن اللي هو نحسه في حالة إذا كان البيشنت عنده aortic stenosis. البين طبعا feeling tightness يعني أيضا يعني ضيق بالتنفس يبدي يصير burning crushing squeezing تمام.
بعدين gradual increase in intensity followed by gradual fading away، يعني أول يصعد البين وبعدين ينزل شوية شوية ويا الرست ويا قلنا الانجيسيد. shortness of breath with feeling of constriction about the larynx or the upper trachea أيضا ممكن يحس بيه. الفترة مال البين هذه تكون ممكن بين 5 دقائق إلى نص ساعة وتروح قلنا من يرتاح البيشنت. location of pain over the sternum or very near to it يم عظم القص اللي هو عادة يكون بين الرقبة وبين المعدة. Anywhere between epigastrium and pharynx, occasionally limited to left shoulder and left arm، غالبا يكون بالجزء الأيسر وممكن في حالات معينة قليلة يمتد للجزء الأيمن. lower cervical or upper thoracic spine and left interscapular or suprascapular area، يكون بين عظم الترقوة واللي ورا بالكتف. بالنسبة للبين طبعا راح يكون medial aspect of left arm, left shoulder, jaw and occasional right arm في بعض الأحيان. الاي سي جي طبعا ايش راح نشوف بالاي سي جي او في جهاز تخطيط القلب؟ راح نشوف الاس تي سيجمنت ديبريشن يكون صاير بيها انخفاض تقريبا اكثر من 2 ملم، وتي ويف او تي ويف انفيرجن تنقلب التي ويف تصير بالمقلوب. هذه ممكن نميزها عن المايوكارديال انفاركشن، لان بالمايوكارديال انفاركشن يكون بالعكس اس تي سيجمنت elevation ارتفاع، نشوفها اكثر من 2 ملم ارتفاع. هنا لا يصير depression او تي ويف انفيرجن. شنو هي الشغلات تكون precipitating factors؟ طبعا mild or moderate heavy exercise depending on patient effort and involves arms above the head. cold environment، حتى الجو البارد يكون هو triggering factor. walking against the wind، يعني من يمشي إذا هو هواء عالي مثلا ويمشي عكسه أيضا هذا راح يسلط مثل الجهد على الجسم. walking after large meal، يعني مثلا ماكل أكلة دسمة ودا يمشي. أو يكون emotional، يعني فد عركة داخل أو هو صاير عصبي أو مثلا يكون قلق نتيجة الفد عمل معين أو نشاط معين. Nitroglycerin relief، طبعا relief pain occurring within 45 seconds to 5 minutes of taking nitroglycerins، يعني مجرد ما يخلي الحباية تحت اللسان، هي الحباية تحت اللسان رأسا يعني مفعولها يكون سريع لأنه رأسا راح تتجاوز الفيرست باس ميتابوليزم وتدخل رأسا للدورة الدموية، فبالتالي مفعولها راح يكون كل السريع. بالنسبة للدايجنوسيس طبعا البيشنتس أبو الأنجينا رأسا شو نقول له؟ نقول له سوي إي سي جي بلحظة البين، لحظة الألم. طبعا الإي سي جي is not useful in establishing a definitive diagnosis of coronary artery disease، يعني فقط أنا أريد أشخص مثلا هذا البيشنت عنده أنجينا عنده MI، لكن ما راح مثلا يبين لنا هو كم شريان مسدود عنده أو مثلا شنو الخلل عنده stable unstable angina، هذه ما راح يقول لنا، لكن فقط راح يقول لنا إنه شنو اللي عنده البيشنت. The ECG will be useful in detecting important information regarding conduction abnormalities. أيضا حتى conduction abnormalities إذا كان البيشنت عنده arrhythmia، tachycardia، bradycardia، مثلا صار عنده AF، هاي كلها تبين بالتخطيط. left ventricular hypertrophy إذا كان بداية فشل بالقلب عنده، ongoing ischemia، طبعا قلنا نقدر نميز MI بها عن stable angina، evidence of previous myocardial infarction إذا كان عنده ذبحة سابقة. stress testing، طبعا الستريس تيستينج هذا نستخدمه في حالة احنا ما استفادينا من الاي سي جي الطبيعي، او مثلا بعد مرور الازمة جاء البيشنت نشوف كل شيء راجع طبيعي، لكن هو البيشنت يصير عنده chest pain بين فترة وفترة، حتى نتأكد انه هذا البيشنت عنده اسكيميا او لا، فشو نسوي؟ نسوي له نفس الاي سي جي، لكن شنو يكون البيشنت بجهد، نصح له تخطيط الجهد اللي هو after physical exercise، مثلا نخليه على treadmill بايسكل، جهاز مثل البايسكل أو مثل جهاز الجري، ونشكل عليه الإي سي جي، وبعدين ناخذ له التخطيط ونشوف خلال الجهد البيشنت دا يصير عنده خلل بالتخطيط لو لا.
أيضا النون invasive techniques including MRI اللي هو الرنين أو CT scan اللي هو المفراس، أيضا ممكن نستخدمه حتى نبين إذا كان البيشنت عنده انسدادات بالشرايين في مناطق معينة أو عنده خلل في القلب أو مثلا صمامات القلب تبين ممكن. لكن هذه ممكن حتى إذا كان البيشنت ما يقدر يخضع للإنفيسيف procedures اللي هي الانجيوغرافي أو نصيح لها القسطرة التشخيصية. خلال القسطرة التشخيصية طبعا أكو سلك يمدوه من منطقة الثاي عن طريق الارتريز إلى الهارت حتى نبين إذا كان عنده شرايين مسدودة أو لا، وكم شريان يكون مسدود، لأنه باعتباره راح ندفع صبغة بهذا اللوب الصغير اللي راح يدخل ويا السلك، ويا الصبغة طبعا راح تبين لنا ايش قد عنده شرايين مسدودة. Goals of treatment. الجول مالتنا مال treatment reduce or eliminate the symptoms of angina to improve the quality of life. طبعا احنا كلش مهم عندنا نحسن ال quality of life للبيشنت، لانه مو والله خطيه يقوم يخاف انه بس مجرد يمشي شويه او يسوي له شغله معينه يصير عنده chest pain، لا، بهالحاله حتى راح هو يقوم يخاف يمارس اي شيء أي جهد لأنه راح يصير عنده chest pain. فإحنا mainly ننطي الأدوية الضرورية حتى نشيل السيبتومز من عنده، مثلا الأنجيسيد النيتروغليسيرين اللي هو short acting nitroglycerin اللي هو راح يستخدم for pain relief. To halt progression of atherosclerosis لازم أعطيه أدوية تقلل من تراكم هاي الأثيروسكلروسيس فتجنبنا complete occlusion and prevent complications of the disease such as MI and death. بالنسبة للتريتمنت نبدي first بالنون فارماكولوجيكال تريتمنت. عندنا نبدي باللايف ستايل موديفيكيشنز اللي هو كلش مهم. increase physical activity يبدي يمارس الأنشطة الرياضية طبعا، مثلا حتى لو المشي يوميا نص ساعة، أيضا 7 أيام بالأسبوع إذا ما ممكن 5 أيام بالأسبوع على الأقل، أو نشاط خفيف ممكن يعتبر كرياضة الأيروبكس ويعني الرياضات الخفيفة ممكن تكون كلش مفيدة. smoking cessation إذا كان طبعا مدخن لازم يقطع التدخين. weight loss كلش أيضا مهم، لأن نعرف إنه الويت الزايد هو اللي يعني يخلي فد additional load on the body. Risk factor modification no exposure to environmental tobacco smoke، يعني إذا كان ما مدخن يتجنب يقعد يم شخص يدخن. optimize blood pressure إذا كان الضغط مالته عالي طبعا نضبط له الضغط مالته إلى أن يعني نحصل على التارجت اللي هو 130/70. blood glucose and cholesterol level أيضا نضبط له السكر مالته، لازم طبعا يكون السكر إذا كان fasting أقل من 120، إذا كان ماكل أقل من 180. ال HbA1c مالته أقل من 6 أو 6.5 بالزايد، تمام. والكوليسترول ليفل طبعا within normal. يتجنب الفاتي ميلز، يتجنب الأكلات اللي بها كوليسترول، يبدي يتناول أكل صحي، يكثر من الفواكه الخضروات، يتجنب الدهون. هذه يعني ال healthy lifestyle كلش مهمة في علاج ال patients with angina. هنا إذا نريد نشوف بالنسبة قلنا كل شيء نضبطه. البلاد بريشر قلنا أقل من 130/80. الليبيد مانجمنت LDL كوليسترول يكون أقل من 100، والهيموجلوبين HbA1c أقل من 7% بالنسبة للدايابيتس. والويت مانجمنت المفروض يكون بالنورمال body mass index. الويست سيركمفرنس يكون بالمين أقل من 40، يعني مقاس الخصر يكون أقل من 40 بالمين وأقل من 35 بالومن. ليش؟ لأنه حتى نتجنب الميتابوليك syndrome اللي هو يزيد لنا risk of cardiovascular disease. influenza vaccination أيضا البيشنتس المفروض يكون up to date for annual influenza vaccination، تمام. هي هاي الشغلات اللي non pharmacological المفروض البيشنت يتبعها. pharmacological treatment طبعا دائما نشوف الشخص أبو الأنجينا نقول له خذ أسبرين،
first line. أول شيء نعطي antiplatelets therapy. aspirin therapy has been demonstrated to reduce the incidence of MI. أول شيء راح يقلل لنا incidence of MI and sudden cardiac death in patients with chronic stable angina. لهذا كل patient عنده angina نعطيه aspirin for lifelong. تمام. According to American Academy for Cardiology and AHA recommended aspirin dose 75 to 162 ملغرام. غالبا احنا المتوفر عندنا بالسوق يكون 75 اكو 81 واكو 100 ملغرام، فممكن ياخذ اي دوز من هذه جرعة يوميا one tab daily for prevention of MI and death in patients with coronary artery disease. كلوبيدوغريل ممكن نستعيض عنه ننطيه أو بلافكس هو الاسم التجاري مالته، ننطيه مكان الأسبرين في حالة إنه إذا كان البيشنت عنده هايبر سنسيتيفيتي تو أسبرين وما يقدر ياخذ الأسبرين ننطيه ممكن البلافكس. dual antiplatelets يعني إنه both ننطيه الأسبرين والكلوبيدوغريل in patients with coronary artery disease currently limited. ليش؟ لأنه أكو ريسك مال bleeding، فنحاول نتجنبها. فقط إذا كان البيشنت ننطي له ديوال إذا كان عنده recent acute coronary syndrome يعني MI صاير عنده مثلا بالجديد ننطي ديوال antiplatelets or recent percutaneous coronary intervention مسوي قسطرة بالجديد plus stent placement وحاطي له شبكة. هذا يبقى تقريبا بين 3 أشهر إلى سنة على الديوال antiplatelets، وبعدين نقطع له واحد من عندهم نخلي له على الأسبرين له على البلافكس. بالنسبة للAC inhibitors شرحناها طبعا بالhypertension، شرحناها بالheart failure. شافوا أيضا greatly decreased cardiovascular events in patients with chronic heart disease. Should be considered in all patients who also had a left ventricular ejection fraction of 40% or less إذا كان بداية heart failure ده يصير عنده، إذا كان البيشنت عنده hypertension، إذا كان عنده البيشنت DM، إذا كان البيشنت عنده chronic kidney disease وصار عنده angina، so إحنا لازم نصرف ل AC inhibitor. In addition to the vasodilation caused by inhibiting the production of angiotensin II, AC inhibitor مثل ما ذكرنا عنده أيضا ممكن عنده anti-inflammatory, anti-thrombotic and anti-proliferative properties. دي هذا كلش مهم نحطه بالجايد لاين بالنسبة للبيشنت اللي عنده angina. الدواء اللي أيضا كلش مهم إنه ننطيه هو طبعا الستاتينز. ليش؟ لأنه قلنا إحنا الباثوفيزيولوجي اللي دا يسبب لنا الأنجينا هو الأثيروسكليروسيس أو هو الإنكريز بالكوليسترول، فإحنا لازم ننطي الستاتينز اللي هو راح يقلل لنا الكوليسترول. should be prescribed alongside lifestyle advice for both primary prevention of coronary vascular disease and in those with established coronary vascular disease. Most patients with a stable angina will be on statin for their cholesterol lowering effects. لكن أيضا الستاتين بالإضافة إلى أنه عنده cholesterol lowering effects أيضا عنده anti-thrombotic, anti-inflammatory and anti-proliferative properties. الستاتين طبعا عندنا بحالة البيشنتس اللي عنده angina ننطي بالأتاك خلال الأتاك high potent statin. اللي هو شنو هو الهاي potent؟ طبعا إحنا نقسم الستاتين مالتنا إلى high potent, moderate and low potent statin. الهاي potent دائما نخليها بالهاي ريسك فاكتورز. البيشنتس عندهم هاي ريسك فاكتورز of cardiovascular disease اللي هو عندهم DM، اللي عندهم recent cardiovascular disease، اللي عندهم recent MI، recent angina، عندهم obesity، عندهم many risk factors. نصرف لهم الهاي potent statin اللي هو يا إما الأتورفاستاتين 80 ملغرام 40 إلى 80 ملغرام، روزافاستاتين 20 و40 ملغرام. هذول هم الهاي بوتنت ستاتين. أما المودريت بوتنت ستاتين اللي هو الأتورفاستاتين يكون 10 و20، الروزافاستاتين يكون أيضا 5 و10، والبرافاستاتين وأكو هواي أنواع من الستاتينات ذاكولي نستخدمهم طبعا إذا كان البيشنت عنده low risk factors. لكن مثلا in case هذا البيشنت عنده angina نفضل نستخدم أتورفاستاتين 80 أو 40 ملغرام أو روزافاستاتين بين 20 إلى 40 ملغرام.
Anti-ischemic pharmacotherapy اللي هو agents used in treatment of patients with chronic stable angina خاصة determines myocardial oxygen supply, myocardial oxygen demand or both. Within this diagram اللي هو البيتا بلوكرز، الكالسيوم channel blockers and chronic nitrate therapy. هذول كلهم أول شيء مثلا البيتا بلوكرز عندنا يقلل لنا الكارديو كونتراكتيليتي ويقلل لنا الهارت ريت، فيقلل لنا الأكسجين الميوكارديال أكسجين ديماند. الكالسيوم channel blockers وباعتبارها خاصة الناندايهيدروبيريدين هما فازو دايليترز، فيقلل لنا الميوكارديال أكسجين، يزيد لنا السبلاي. تمام. والنايتريتس أيضا يعتبر كفازو دايليترز. They have demonstrated effectiveness in prevention of ischemic symptoms. أول شيء البيتا بلوكرز. البيتا بلوكرز أيضا تعتبر من ال first line treatments in treatment of patients with cardiovascular disease اللي هو خاصة الانجينا والMI. إيش راح تسوي لنا lower myocardial oxygen demand by lowering heart rate, myocardial contractility، تقلل الفورس مال contractility and intramyocardial wall tension، وتقلل التنشن بالintramyocardial، فتقلل لنا هذول الثلاثة. إذا تقلل ال workload on the heart. طبعا نتجنب البيتا بلوكرز اللي هي with intrinsic sympathomimetic activity اللي هي شرحناها في الهايبرتنشن. are not routinely used in patients with stable angina due to reduced efficacy. نفضل طبعا نستخدم يا إما ال selective أو non selective beta blockers without intrinsic sympathomimetic activity. The dose of beta blocker should be titrated to goal resting heart rate of 55 to 60 beats per minute. طبعا أني حتى أريح الهارت لازم يكون أني التارجت مالتي البيتس مالتي بين 55 إلى 60 بيتس. فشو أسوي؟ أبلش بالبيتا بلوكر بجرعة قليلة، مثلا أبلش بالكارفيدولول. أريد أبلش بالكارفيدولول اللي هو أقل جرعة 3 و125، وأشوف الهارت ريت. ورا أسبوع مثلا أزيد الجرعة أسويها 6.25 وأشوف الهارت ريت. بقى الهارت ريت مثلا سبعينات ثمانينات، أزيد شوية إلى أن أوصل مثلا 12.5، وفي حالات معينة أوصل للتارجت اللي هي ال 25 ملغرام. يلا أحصل على البلاد عفوا الهارت بيس اللي هي من 55 إلى 60. إذن أزيد البيتا بلوكر بالتدريج إلى أن أحصل على التارجت هارت ريت مالتي. Beta blockers should be avoided in patients with a primary vasospastic angina. ما استخدمها في حالة إذا كان الانجينا سببها spasm وليس سببها atherosclerosis، لأنه هذا راح يزيد لنا risk of contraction. تمام، خاصة ال patients عندهم reactive airway disease مثل الأسمة وال COPD. بالنسبة للنايتريتس، نايتريتس كان increase myocardial oxygen supply. ليش؟ لأنه قلنا هي vasodilator، فراح توسع الشرايين قدر الإمكان بحيث يمر الدم بسهولة خلالها. And thought vasodilation of the coronary arteries as well as reduce myocardial oxygen demand through the reduction of preload. تمام. شلون تقللها البريلود؟ بما انه هي فازو عندنا تسوي لنا دايليشن للفين، اذا تقلل البريلود. Nitrates produce vasodilation through the biotransformation and the release of nitric oxide. Nitric oxide هو vasodilator، اذا راح يخدمنا ايضا في انه يقلل لنا الوركلود. لكن regardless of the formulation, all nitrates options are effective at preventing or relieving ischemic symptoms if used appropriately. عندنا طبعا many formulations of the nitrates. أكل تاب، أكل IV، أكل sublingual، أكل sublingual تاب، وأكل spray طبعا، وأكل patches. كلها هذه راح تسوي لنا relieving of ischemia، لكن الوضعية تعتمد إذا كان acute أو إذا كان chronic. في حالة الacute أنا جاييني هسه البيشنتس عنده severe pain مثلا، ما أقدر أنطيه مثلا patches أو أنطيه مثلا long acting nitrates اللي هو ورا ساعة ساعتين يلا يبين المفعول مالتها، أو مثلا ورا ساعة يلا يبين المفعول مالتها. أنا أريد شيء مفعوله سريع خلال minutes، فأنطي sublingual tablets أو sublingual مثلا spray، أو في حالة إذا كان بالإمرجنسي ممكن أنطي الIV.
الشيء طبعا اللي يعاني منها من ويا النايتريتس مشاكل هي التولرنس development of tolerance، انه انا من ابدي ازيد الدوز البيشنت يستفاد ورا فتره ما يقوم يستفاد من الجرعه مال النايتريتس، فاني حتى اتجنب التولرنس انه الجسم يتعود على هاي الجرعه اخلي فد نايتريت فري انترفال اللي هي بين 8 الى 12 ساعه، احصر اعطاء النايتريتس بين ساعه 7 الصبح الى ساعه 6 العصر مثلا، ووراها اخليها من 6 العصر لثاني يوم 7 الصبح، وهذه نايتريت فري انترفال. لان اذا شو اسمه معلومه لكم انه الانجينا دائما تكون بالايرلي مورنينج خلال فتره الصبح وتقل فتره المساء، طبعا هاي مو شغله ثابته، لا ممكن البيشنت يعاني من انجينا بالليل، لكن هي ما تكون بالايرلي مورنينج، فتنطون البيشنت من 7 الصبح إلى 6 العصر، ووراها تكون فري انترفال حتى نتجنب التولرنس. تمام. ممكن ننطي الايزوربيد داي نايتريت او الايزوربيد مونو نايتريت. المونو طبعا هذا longer half life than داي، الداي ننطي لازم 3 مرات باليوم، والمونو ممكن ننطي مرتين باليوم. مثل ما نشوف long acting nitrates are effective agents for prevention of anti-anginal symptoms، هاي نستخدمها بالprevention وليس بالacute attack. Sublingual nitroglycerines is a vital agent to treat relief acute anginal attacks. common side effects طبعا include hypotension، باعتباره هو أي شيء يسوي لنا vasodilation ممكن يكون يعرض البيشنت إلى الهايبوتنشن. dizziness and headache. الهيدك أيضا ممكن يكون مزعج في بعض الأحيان للبيشنتس. ليش؟ لأنه أيضا هذا الفازودايليشن ده يسبب لنا البين، فياخذ البيشنت نقول له ممكن ياخذ simple analgesics مثل الباراستامول اللي هو الأستامينوفين، ووراها ننصح البيشنت إنه هذا البين راح يقل ويا الاستخدام المستمر للدراج. Concomitant administration with phosphodiesterase type 5 inhibitors اللي هي السلدينافيل الفياجرا أو الفاردينافيل لازم contraindicated، ما ياخذ البيشنت هذه الأدوية الاثنين بنفس الوقت. إذا كان ماخذ سلدينافيل لازم ما ياخذ ايزورديل خلال 24 ساعة من أخذها، أو إذا كان ياخذ التدلافيل اللي هو 48 ساعة الهاف لايف مالته أيضا لازم ما ياخذ خلالها أي نايتريتس. ليش؟ لأنه contraindicated due to risk of life-threatening hypotension، يعني يصفر البلاد بريشر مالته كلش يهبط. كالسيوم channel blockers. طبعا عندنا الكالسيوم channel blockers اللي هو النون dihydropyridine اللي هو diltiazem and verapamil exert a quantitatively similar effect on myocardial and peripheral tissue. لكن الدايهيدروبيريدين مثل الاملوديبين والنيفيديبين والنيكارديبين هذولي اكثر شيء طبعا ما عندهم effect on the myocardium، راح ياثرون على الفيزلز blood vessels والperipheries. They slow conduction and prolong the refractory period in the AV node. They are moderate peripheral vasodilators and potent coronary artery vasodilators. Only nicardipine and amlodipine هو approved for treatment of chronic stable angina. طبعا نتجنب short acting nifedipine لأنه ممكن راح يسوي لنا exacerbation for the angina، لهذا short acting nifedipine contraindicated in patients with angina. Amlodipine is indicated for vasospastic angina. قلنا البيتا بلوكر contraindicated بالvasospastic angina لأنه ممكن يزيد لنا السبازم، فالدراج اوف تشويس في حالة الvasospastic angina هي الاملوديبين أو النيكارديبين. Dihydropyridines do not slow cardiac conduction باعتبارها ما عندها أي تأثير على الهارت and therefore have no antiarrhythmic action عكس الدلتازيم والفيراباميل. They are however more potent peripheral vasodilators and may be associated with reflex increase in the heart rate باعتبارها تسوينا vasodilation. Both dihydropyridines and non-dihydropyridines produce increase in myocardial oxygen supply. اثنيناتهم ممكن يسوون vasodilation، فلهذا يزيدون الأكسجين supply in the coronary arteries، وأيضا يقلل لنا المyocardial oxygen demand through the lowering of intramyocardial wall tension.
راح يقلل لنا الانترا مايوكارديال وول تنشن. تمام. نيجي على الرانولازين. الرانولازين هو انتي اسكيميك ايجنت اللي هو inhibit late sodium current، فيقلل لنا الانتراسيلولار صوديوم، ومن يقلل لنا الصوديوم influx راح يمنع لنا الاسكيميك induced contractile dysfunction and delays the onset of angina. راح يعمل يعني بين الصوديوم والكالسيوم، يمنع لنا الصوديوم influx. تمام. A key distinction between ranolazine and traditional anti-anginal agents is that it has no appreciable effects on the heart rate and blood pressure. الشيء الحلو به هنا انه راح يقلل لنا يعني يفيدنا بالانجينا بدون ما ياثر لنا على الهارت ريت او البلاد بريشر. يعني مثلا اذا كان البيشنت عنده هايبوتنشن او اذا عنده كان مثلا هارت ريت مالته قليله، فنقدر ننطيه لان مثلا بهالحاله ما راح اقدر ازيد اني البيتا بلوكر الجرعه مالته، فممكن اضيف الرانولازين اذا كان البيشنت مثلا عنده براديكارديا وما اقدر ازيد البيتا بلوكر. بهالحاله والبيشنت still have chest pain، يعني السيمبتومز موجوده، اقدر اضيف الرانولازين اللي هو ما راح يتاثر لنا لا على البلاد بريشر ولا على الهارت ريت. طبعا الرانولازين available as extended release tablet that is dosed twice daily. نبدي طبعا الدوز 500 ملغ orally twice daily، وبعدين نزيد شوية شوية إلى أن نوصل للماكسيموم اللي هي 1000 ملغ مرتين باليوم. The drug is extensively metabolized in the liver through both cytochrome P450 enzymes CYP3A4 and 2D6. لهذا لازم أني أخلي ببالي إنه أي drugs يصير له metabolism نفس الباثوي أني لازم أتجنبها، أو مثلا أكون حذرة إذا يكون أكو فد drug يأثر واحد على الثاني. Ranolazine is contraindicated in patients with significant hepatic dysfunction. And in those receiving potent inhibition and inhibitors and inducers مثل ما قلنا مثل كيتوكونازول and rifampicin يؤثرنا على 3A4 نفس الباثوي مالته. بالنسبة للإيفابرادين هو class of anti-anginal agent which block the IF current. هنا راح يشتغل على الpacemaker activity بالsinoatrial node and controls the heart rate. يسيطر لنا على الهارت ريت. Inhibition therefore reduces the heart rate without affecting the force of contraction. تمام. بهاي الحالة إذا كان البيشنت مثلا دا ياخذ بيتا بلوكر وصل للماكسيموم دوز وما نوصل للتارجت اللي هو 55 قلنا إلى 60 بيتس بير مينت، أقدر أستخدم الإيفابرادين اللي هو راح يقلل لنا الهارت ريت بدون ما يأثر لنا على الفورس اوف كونتراكشن. يعني الفورس اوف يعني البيتا بلوكر مثلا يقلل لنا الفورس اوف كونتراكشن ويقلل لنا الهارت ريت. الإيفابرادين لا، قلل لنا الهارت ريت without ما يأثر لنا على الفورس اوف كونتراكشن، القوة مال الكونتراكشن. أيضا it's similar in efficacy to atenolol and calcium channel blocker and may be of particular use in patients in whom beta blockers are contraindicated. إذا ما قدرنا نستخدم beta blocker كانت contraindicated لسبب معين أو استخدامها يكون غير كافي، أنا ممكن أستخدم الإيفابرادين. Myocardial هو is a compound that exhibits the properties of nitrate، يعني أيضا ينتج لنا النيتريك أوكسيد اللي هو الفازودايليتر but which also activates ATP dependent potassium channels. راح يسوي لنا reduction in unplanned admission to the hospital with chest pain. إذن بالدراسات شافوا إنهم patients اللي ياخذ نيكورانديل فرصة الادميشن للهوسبيتال مالته راح يقل، لأنه راح السيمبتومز مالته راح تقل باعتباره راح يقلل لنا chest pain.